وغادي نزيد عليها هاد ليكواسيون بغيت نقول لا سوليوشن هوموجين غتعطيني لا سوليوشن جينيرال اللي هي هادي. إذا كان عندنا شي بولينوم سكوند ديما كنديروه بحال مثلا هنايا حتى هنايا عندي واحد البولينوم هنا رحاب، عندي واحد البولينوم غادي هو الدوغري ديالو كيساوي 3، غادي ناخد إيكغيك دو فاصون كو حتى هاد الحد هذا يكون الدوغري ديالو كيساوي 1 يعني كيساوي 3 بلوتو. صافي دونك هنا غادي ناخد إيكغيك دو دوغري 3 هي إكس أس 3 بلس بي إكس أو كاري بلس إكس بلس دي، غنبقى نقلب على أ و بي و سي و دي. مفهومة رحاب؟ علاش؟ حيتاش دابا هانتوما هاد السكون نومبر ديك إيكغيك بي ديما كتكتب سو فورم واحد سو فورم هاد السكون نومبر كتكون بحال كتكافئها نفس الصيغة ديالها. بحال مثلا دابا هنايا عندي زعما غالبا هنايا عندي هادي غادي تكتب ليا السكون نومبر إيكغيك بي ديال لا سوليوشن إيكغيك بي لا سوليوشن بارتيكولير غتكتب ليا غالبا سو فورم واحد لو بولينوم مضروب في إكسبونونسيال شي حاجة واحد لا كونستانت فوا إكس. عليها غادي ناخدو عليها فاش كيكون عندنا سكون نومبر سو فورم دو بولينوم الإيكغيك زي تكون سو فورم دو بولينوم. مفهومة؟ لي زوطر مكاينش مشكل. لي زوطر سمية، ليلى، وئام، طه، أسماء، أحلام. واش مزيان ولا نعاود؟ اوكي الحمد لله. نمشيو للثالثة بعد الخامسة باش نتفقوا دابا ماغاديش نديرها حيتاش كتشبه لهادي. نمشيو للثالثة عندي هاد ليكواسيون لا سوليوشن هوموجين دونك كنظن دابا راه ساهلة باينة. كدير هادي كنديرو هادي إتيكال زيرو وكنحسبو لقينا لامدا إكسبونسيال دو زيكس وقيلا هي نفسها ديال الأولى. كنمشيو لا سوليوشن بارتيكولير. دابا مكنمكنش واش أنا بلاتي واحد الدقيقة. فوالا هادي هي قدامي كنشوفها دابا. غادي ensuite on cherche une solution de l'équation complète sous forme y de x est égal à p de x exponentielle de x. كيما قلت لكم على الدار عندي واحد البولينوم مضروب في هادي هي لا méthode de variation de constante هي هادي lambda de x fois exponentielle ديال 2x. نقلب على بي باش نقلب عليها كندير لهادي y بي كندير ليها الديريفي وكنعوضها هنا كندير الديريفي ديال هاديك y بي موان دو y بي ايت ايغال هداك لو سكون نومبر اللي عندي اللي هو x اكسبونونسيال 2x. كنبقى نخرج حتى كنلقى بي بريم. بي بريم لازم بي بريم تخرج ليا هي x فوالا غتخرج ليا بي بريم هي x. هاهي بي بريم إيغال x دونك بي كتساوي ان دومي x أو كاري. هادي هي بي. غير هما ديروا واحد الغلط كنديرو كناخد بي صافي فاش كنلقى ديك بي ولا كا ولا لامدا دو اكس كنبقى صافي كنكتبها نيشان كنكتب بحال هاديك بي هي إيكغيك بي كنسى نضربها في هاد الإكسبونونسيال دونك بلا ما عندكم تغلطوا ديما كنغلط فيها.
دونك عندي لا سوليوشن جينيرال ديال هادي كامله شنو كتساوي YH بلس YP ماشي بي كما قلت لكم. دونك هي YP اللي هي بي فوا اكسبونونسيال ديال 2x كندير دونك هي لامدا اكسبونونسيال 2x لامدا اكسبونونسيال 2x ما شنو دار هذا هنا نعمل باكسبونونسيال 2x بلس x au carré sur 2 exponentielle 2x نعمل باكسبونونسيال 2x عطاتني 1 demi x carré بلس لامدا. انا نعاودها ليا قلت لك فاش كنقلب انا على ليكواسيون y بي ليكواسيون بارتيكولير لا سوليوشن بارتيكولير كنبقى نقلب على بي اولا هذيك كا اولا لامدا مهم كنقلب عليها فاش كنلقاها كنبقى نكتبها باللي هي لا سوليوشن بارتيكولير ما كننسى نضربها في هذا فهمتي بلوطو هذا دابا انا y بي كنقلب عليها كنلقى هذه كننسى نضربها في هذه بحال اللي كنكتب بلي هذه كتساوي هذه بوحدها دونك عندك وتغلطوا. كاين شي سؤال كلشي واضح؟ فهمتي يا ليلى؟ واخا قلت لك هنايا نمشي للفوقانيه كنخرجوا ليكواسيون هوموجين ابري كنخرج ليكواسيون y بي وانا كنخرج هذيك ليكواسيون ديال y بي كنقلب على نمشي للاولى هذه سهله كنقلب على هذه k دو x ولا p دو x ولا كيف ما سميتوها هي هذه k دو x بلوطو هذه كونستانت وهذه k دو x هذه فاش كنقلب عليها كنلقى k دو x تيكال اكسبونسيال دو x مثلا كنمشي نكتبها كنمشي نكتب بلي y بي لا سوليوشن بارتيكولير راه هي هذه كنسى نضربها في هذه فهمتي دابا عندي لي سوليوشن y بي راه هي ك مضروبه في واحد الحاجه صافي سالينا هذه احنا نمشيو للرابعه عندي هذه كما العاده الا بغيت نقلب على y بي غادي تكتب ليا فورم ديال شي حاجه بحال هكا دونك y بي بلا ما نهضر على y اش حيت صافي ولينا فاهمين كيفاش نحسبوها هو عندكم ما تنساو ما تحسبوهاش في ليكزامان تكتبوا غير y بي بوحدها كنديرو y بي غتكون كتكتب سو فورم دو واحد الحاجه فوا كوس اكس بلس واحد الحاجه فوا سينوس اكس يعني غادي ندير ا كوس اكس بلس بي سينوس اكس وغادي ندير البريم ديالها موان دو هذيك ا كوس اكس بلس بي بلس ا بلس بي سينوس اكس كتساوي هادي ونبقى ندير ليكيفالون ما بيناتهم سي بون دونك هنا بحال الا خدا اف دو اكس هي هادي هادشي اللي قلت لكم عاد دابا خدا اف دو اكس كتساوي هادي انا غالبا كناخد y بي باش ما نغلطش y بي كتساوي هادي دونك غندير y بي بريم بلس 3 y بي يعني غادي نحسب غادي نلقى هاد العجب كيساوي هاد العجب غادي نديرو كيساوي هادي غنبقى ندير ليكيفالون كوس اكس فاش مضروبه في واحد هادي فاش مضروبه في بي بلس 3 دونك واحد دونك هادي خصها تكون كتساوي واحد لا ميم شوز هنا عندي جوج هنا عندي هاد العجب هذا دونك هاد العجب هذا خصو يكون كيساوي جوج هو هادشي اللي درنا صافي كنقلبوا على ا وكنقلبوا على بي وكنعوضوا في ليكواسيون هنايا لقينا ا كتساوي 1 ديزيام و بي هي 7 ديزيام دونك y بي كتساوي 1 sur 10 cos x plus 7 sur 10 sinus x. Donc l'équation générale, la solution